كي ان جروب، كارثة العراقي، امسي مافيا اي كيو، fans-rap.com. اروي قصة تتكلم عن اليمن، فيكم كم شخص طهر فيه العفن، ذي جفان حافظ على عرضك من الحوثيين، ناكو بناتكم على نساكم وتدعوهم بالمجرمين. لو افترضنا انك حوثي قدر من صف المشعوذين، بسيطر الموضوع عندك تنكح اختك، عجبت على اناس يعيبون اشخاصهم المعيوبين. داعش دخل للتشويه سمعة الاسلام، لو كنت رجل قاتل داعش وبحظ امك تنام. عراب من الرجال انت حتى منبوذ بالكلام، من اليمن من ضمين داعش يكون بعلمك، يكون بعلمك جسد بكل بساطة يحرسك ما يقتلك، ما سمع شي منك بس تعرف الهياط. نعم ديمقراطية من تنكح اختك لكن مو تقراط، لهالدرجة وصل فيكم السقوط والانحطاط. ابد عواصف العراقيين بكلامكم وتافهوا نساءكم السبهة جدا مغري، نرفع عليكم حمل الاعدام ونشب بين شعوبكم وصفوفكم وسماكم سم هاري. ابد عواصف العراقيين بكلامكم وتافهوا نساءكم السبهة جدا مغري، نرفع عليكم حمل الاعدام ونشب بين شعوبكم وصفوفكم وسماكم سم هاري. قررنا نفتح صفحة جديدة في طياتها تحوي أعداد ضحايا أعداد سبايا رفعوا سلاح نحوي، كيف الأرانب يتحملوا قوة سم الأفاعي، مثلك مثل اللي علموه تماشي وساعي. سكتنا مرة استغلت الموقف وهجمتوا، رديناكم الحين وانتم والله المكان امدير فهمتوا. دي جي فان راب اليمن متى طلع حسه، اسماء غريبة بلا ضريبة يغبي نزل دسه، اجرام يماني يا ابن الزاني وتتحداني رقصي، جادل اللي بحجمك لا تحلم بيننا يكون كرسي، لا تحلم بيننا يكون كرسي. المقصود فان واللي غيره واللي غيره واللي غيره. ومنا اعلن خروجي عن كافة الجروبات، والجروب الوحيد اللي انا بيه منظمة SKN. Peace. هبت عواصف العراقيين بكلامكم وتافهوا نساءكم السبهة جدا مغري، نرفع عليكم حمل الاعدام ونشب بين شعوبكم وصفوفكم وسماكم سم هاري. هبت عواصف العراقيين بكلامكم وتافهوا نساءكم السبهة جدا مغري، نرفع عليكم حمل الاعدام ونشب بين شعوبكم وصفوفكم وسماكم سم هاري. هبت عواصف العراقيين بكلامكم وتافهوا نساءكم السبهة جدا مغري، نرفع عليكم حمل الاعدام ونشب بين شعوبكم وصفوفكم.